السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشرح لكم واحد المشكل كيكون عند الاغلبية ديال الدراري. المشكل هو الصباح فاش كديماري الموتور في la rentrée ديالك كتبقى تسمع واحد طق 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 طق، واحد الطقطيق. المشكل ديالو بسيط، شحال من واحد كيتلف فيه، والسبب انا غنوري لكم. لقيتوني هنايا حال الماكينة كما كتشوفوا راني جالس هنا خدام في موطوري. المهم نقينا نيطويناه، حنا خدامين كنجمعو شوية بشويه. وانا المهم لقيت باش ندير لكم هذا الفيديو هذا هذا النهار هذا. المهم الاخوان، ها l'embrayage ديالنا انا راه déjà صايبتو، غير غنحلو نعاود نوريكم كيفاش. غتحيد هاد ال circlips، راه عادي راه باين، سمحوا لينا. هكا تهز هادشي تحيد دياسك. مشكل كاين في هادي فاش كتكون نتايا، فاش كيكون الصباح الموتور كيبقى يدير ديك التقطيق بحال هكا. هادي دابا ما كديرش التقطيق حيت صايبت ليها دوك اللعيبات. هاد التقطيق راه غير ديال الكرو حيت ما مزيرش معاها. المهم الاخوان، شنو هو السبب؟ السبب هو واحد الجليدات كيكونوا هنا. انا نوريهم لكم، راه حيدت القدام اللي تيكونوا فيه، ها هما ثلاثة، شفتيهم؟ هاد الثلاثة هادو كيكونوا هنا. انا نحيد هادو ركبتهم انا. هادو كتصاوبهم من راسك، تصايبهم من حوايج بسيطة عند كلشي، ماشي زعما شي حاجة اللي صعيبة ولا. حيدو شي وحدة، دخلتهم مزيرين شوية. هاد فين طاحت، هاد فين طاحت اخوان، ها هي كتصايبها لراسك زعما، راه ماشي شي حاجة باش تردها بحال هادي. تقدر تصوبها من هادي. هادو الجلدات ديال contre-maillot اللي كيكونوا في الرويضه اللور، ها هو تقطع منها طريف بحال هكا وتحاول تقادو. حنا نصايبو معكم شي وحده مباشرة هنا. ها انتم الاخوان، دابا هادي الشيء شحال صغيرة بحال هكا، انت غادي دير العبار ديالها في العرض والطول، غتنقصها راه ساهله ماشي شي حاجة بحال هكا. ديرهم شوية زايدين على هذيك باش فاش تدخل مزيره. الاخوان شفتوها كي دايرة، نقصوا منها شوية في الطول حتى نقادوها. المهم هاد البلاصة حنا مصايبينهم هاد الجوج، ها هي ديالنا غنصايبوها قدامكم. كتحاول تدخلهم مزيرين باش كيعطيوك داكشي مقاد. حولينا هادي باقي خصها تنقص واحد شوية من هنا. انتم الاخوان مع الزيت، نتوما يا اخوان كتدخلها هنايا هادي، ها نتوما كيما كتشوفوا تورك عليها تدخل. هي ضروري تجيبها في داك الحرف الصغير اللي دايرين لك هما هنايا، شتيه هاد الحريف هذا اللي هنا تدخل تماك. هنا غادي ندخلوه هنا. راه ممكن تصايبها من اي حاجة عندك، كانت عندك ديك شي roulette قديمة ماشي بالضرورة هادي. ها انتم الاخوان، ها هي بقى فيها واحد شوية هنا ديال الزيادة، اصلا مع غيدور l'embrayage غيبريسي غتلصق في بلاصتو. تقدر تنقص منها واحد شوية حيت ضروري ما تخليهاش كضرب الحديدة مع الحديدة كما كتشوفوا. العملية سهلة، تقدر تصوبها حتى من الروليطات اللي عندك قدام، اللي عندك شي روليطه بحال هادي، شي روليط بحال هادي قديمة حتى هي راه تقطع منها. المهم انا كنعطيكم باش تصوب هادي كما كتشوفوا. هادي راه فاش غادي يدور l'embrayage يتزير، ها نتوما غادي تزير. مازال غنقصو منها واحد شوية في الطول هنا، وهي راه جاية بلاصتها. المهم هو داك الحرف الصغير دخل في بلاصتها مزيان. هذا هو الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.